اجيت منا بسطت بكمية فريخاتي وبنيت لي شقص هنا وشقص هنا وقعدت. اجتني ابو زين العابدين، نزلت لي بهاي النزله، قالت هاي امي يا كريمة، انا كريمة، هاي امي يا كريمة سويتي؟ قلت لها والله يا يمه يا فاطمة، هي قالت لي انا اسمي فاطمة، قلت لها والله يا يمه يا فاطمة سويت هذا وسويت هذا، يمه بعد ما اقدر، ما عندي شيء اقدره. قالت يمه طلعت شويسها وملطخها طين، كلها طين وتراب، طلعت شويسها من رقبتها، شويس حاطته برقبتها. قالت يمه هاك فتحي جيزلانك، فتحي جيزلانك. قالت يمه هاك هذا دراهم لك ودراهم لي، يمه يا كريمة والمدبر الله، وانا ما عندي ما املك، وحق الحسين وجاباكم جمعني انا وياكم، ما املك الربع دينار، هذا الربع بليلة تمام الكنه. اجيت الصبح اريد اروح السوق، زين العابدين ما عندي، سالت بنياتي قلت ما عشان الف ربع دينار، خلنا نروح بيه بالسوق اتدين واجيب زين العابدين، وحق زين العابدين، وحق زين العابدين ما اجت ربع دينار في البيت كله. جيت صعدت بالسيارة، قلت لها يا فاطمة غيثيني، انا راح اصعد بالسيارة، بس كونوا بالسيارة ما يجي لي دفع الكروه، والله بيني وبين السوق ربع دينار. والله صعدت، قال لحجيه وكروتش واصله. اجيت وصلت لسوق، اجيت لابو اللحم، قلت له يما اريد لي لحمات وظلن وراي كم يوم. قال حجية بشري بس خلنا نخلص ذبح وانا اطيش. اجا واحد خضار قال له حجية اريد رقم فلان، قلت له اي ما موجود عندي بجيزلاني، جيزلان فارغ، انا علما طالحته. جيت فتحت الجيزلان، والله لقيت الجيزلان متروس فلوس، والله والله والله. كضيت الجيزلان، ظليت انا حايره، اللهم صل على محمد اللهم صل على، ارتبكت، ما اعطيت الولد الرقم. قلت له اقول لك خاله اعطني مجال، انا ما عندي رصيد، خلنا خابر اهلي. والله خابرت هذا هالمحاسب يمي شاهد يمي، قلت له ولك حازم حاط فلوس بجيبي جيزلان، قال انا منين لي والله ما عندي فلوس. ولك خابر اخواتك خاف ضماتع فلوس علي حاجة. قال لي يما احنا منين، احنا بنات طالبات، منين جايتنا الفلوس؟ والله اصرحت للمرجعيه مالتنا، قلت لهم هاي قال روح هاي الفلوس، قال قلت له هي هاي جتني، قال هي اعطيتك هاي الفلوس. صرفت بالفلوس واشتغلت وخلصت وفاة زين العابدين، واشتغلت بالموكب ال40 كلها، وخلصت وفاة الرسول، وخلصت وفاة حسن العسكري، يشهد الله، والبقية مشيت بهن للرضا، ورجعت من الرضا والفلوس بجيبي ما قضت. والله ظلت اظن ما احسبهن، قال لا تحاسبين هالفلوس، والله ما حسبتهن. المرجعية رحت لي قلت له احسبهن، قال لا ما ينحسبن، فلوس فاطمة خليها. اجيت البنت هاي، البنت هاي، البنت الخير، الحمد لله خير من الله، ما ادري منين يجي. اجيت انا عسرت شوية علي هاي، اجانا خيال منها، قلت له هاي بعد عيني الشادر راح يطير بليلتها وابكي، اقول يا علي بن طالب يا رب العالمين تنوع الزوار الحسين من يطير الشادر شلون بيه، وين اوديهم، وين اروح، وين اوديهم، والدنيا تمطر وتنم، دنيا صفنت وماكو مطر، وهو اجاني وقف بنص الشادر. قلت له ها يا بعد قلبي شو تريد؟ قال جاي ارد ابني الحسينية. قلت له تبني الحسينية؟ كان ما عندي فلوس. وقفت الصبح هنا، وقفت الصبح هنا وحق الزهرة زكية، وقفت الصبح هنا والرجال جاني ما اعرفه منين ما منين، قال حجية وين تردين؟ قلت له يما رايحة لاهلي. قال رايحة لاهلك؟ قال وين انت اهلك؟ قلت له يما اهلي بالولايه. قال هذا الموكب المن؟ قلت له هذا الموكب موكب الحسين، موكب ام البنين. قال من الخادم بي؟ قلت له ان شاء الله انا. قال مو انت الحجية ام جاسم؟ قلت له انا الحجية ام جاسم. قال انا جيتش من كربلاء وحكيه كربلاء. شال شده والطانيه، ايش قلت له؟ والله يصير. ورديت له لا خاله انا ما استعاطي. لا استعطي ولا هاي، انا عندي خير، انا واقفة غديت عشيت زواري وغديتهم وراح لاهلي وانا ما استعطي. قال حجية انا ممد عليك وجيت ادور عليك من مكان لمكان ووصلت ليك، هسه وصلت ليش وجيت اسال من البطحه ليش، والوصف انا ليش وقفت عليك، هذا وصفك اللي جاني. وحق الحسين، الحسين جا وصى بيه، وحق الحسين جا وصى بيه اشراف، وجاني مفاضل هناك ونال يشوفون هناك، وانا كل شيء ما شوفوا لحد الان كل شيء ما اجى. اقول يا رب لا تعطيني شيء، خلني بس شوف الحمد لله خير من الله. رحت القاعدة بلد واشتغلت فلوس يومية، بين يوم ويوم اذبح لي عجل، بين كل 3 ايام اذبح لي طليانة 2، كل 3 ايام 4 ذبحت. قلت لهم، قالوا شو القضية ذبحنا؟ قلت له هذا فدا لأولاد فاطمة، فدا لأولاد أبو الحسنين علي، لا فدا لأولاد الحسن علي، ذول أولاد الحسين، ذول أولاد أمير المؤمنين، شلون ما أذبح لهم أنا فدا؟ أنا أذبح روحي فدا لهم والله. وتعبت ومشيت الجدورة مكتوبة يا الله يا حسين توزع بالحظاير. أوكل أكو واحد يوكل كبة وكباب 3 أفاجة، وين الصايرة؟ كبة يوكل 3 أفاجة، أنا 3 أفاجة أسوي كبة. قالوا لي شلون تقدرين تسوين كبة؟ قلت لهم زينب عليها حصة، فاطمة الزهراء عليها حصة، أم البنين عليها حصة، وكل واحد لازم حصته. وأنا هيك مجرد هيك، والله مجرد هيك اكو واحد تسوي حاجني يا حجي يا خادم، اكو واحد يسوي 3 أفاجة كبه، يسوي الله يسلمك كبه بلا زحمة.